من يجيز الغدر فخه اللزم، نجعله عبرة المنفكر يجيز، كل منا للمنادي يلتزم، والنصر ما هو على الله بعزيز، أشهد به قوة وانبه عزم، عشت يا سلمان بن عبد العزيز. حضارات الدول تاريخ واستعزاز، تعبر عن مراحل نشأة الإنسان، فخر والكل ابنا جلدته ينحاز، وسيلة قربت بلدان من بلدان، وسيلة للتعارف والهدف ممتاز، ولكن وش تفهم في نظام إيران؟ بدل المهوب للنهضة وللإنجاز، غدا للحقد والتخريب والعدوان، فلا يبرر لك التاريخ مهما حاز، تعادي من كبر وتحارش الجيران، وإذا تقول إن تاريخك غدا معناز، فعن ذي قار لا يسريبك النسيان، وابن خطاب في طيبة على المركاز خذ التيجان من هرمز ونوشروان. سياسة واهنة وتثير الاشمئزاز، وصبرنا والصبر ما يعني الخذلان، تغاضينا عن السياسات الاستفزاز، ولكن يوم وصلت فيك للأوطان قبسناها وكبينا عليها الغاز، وعلى حكم الملالي شبت النيران وكسرنا شوكتك يا الضاحك الغماز، وكشفنا للعوالم لعبة الأديان، على الأطلال تتباكى من الإعجاز، ويا كم قد عطيناك الخبر مجان، وقلنا راح وقت وفاز من قد فاز، وراحت فارس ولا عاد به فرسان، وقلنا كسر كسرة ما يبي معكاز، يبي تسليم للواقع وصدق إيمان، ومدامك ترفض المجان ما يعتاز، تبي تدفع ثمنها للملك سلمان. عقيدتنا بروح صادقة تمتاز، عروبتنا لقلنا الآن يعني الآن، كذا عرق العروبي واسأل الأحواز، ولا تجاوبك غير جبال خوزستان، تدور الدائرة منها إلى شيراز، ومن شيراز إلى كرمان إلى طهران، ومن خلفك وقف وجهم حلف نواز، وقدامك خليج يمنع الحدان، وشواهين الخليج إن سمعت الإعاز تحول عسمان وتشبع العقبان، فلا عاد التصيقر وانت حدك باز، نهار الصيد ما دور سوى الجرذان.